الله يلعن الحرب، أخذت مني أبي وأمي وخلتني يتيم ومرمي بالشوارع. لو كان أبي عايش كنت لعبت معه مثل ما الرجال عم يلعب ابنه. آه يا دنيا قديشك قاسية قاسية. يلا بابا العب. يلا بابا يلا. خير حبيبي، ليش زعلان؟ مالي زعلان عمو. طيب ليش عم تبكي؟ عم ببكي على حظي بهالدنيا. خذ حبيبي لا تبكي. لا عمو انت فهمتني غلط، انا مالي شحات. لك ليش عم تبكي؟ لما شفتك عم تلعب ابنك تذكرت المرحوم ابي، كان دايما يلعبني هيك. طيب شو رايكم نلعب تحدي نحن الثلاثة؟ اللي يقدر ياخذ مني الطابة له جائزة. ايه بابا موافقين. موافقين؟ يلا قوموا. يا رب لا تحرم حدا من أهله، ولا تحرم الأهل من أولادهم، وأعطي سعادة للكل والفرح للكل. اللهم آمين، اللهم آمين.